احنا اليوم موجودين بكنيسة ماربولوس على السور بأعرق مدينة وأقدم مدينة بالعالم هي دمشق. شو أهمية حياة القديس بولس وارتباطه بدير بالشام، بدمشق، بباب كيسان، بالسور العتيق وإلى ما هنالك من معطيات ممكن الواحد يطلع عليها ويستفيد منها. أولاً نحن موجودين قدام باب كيسان. باب كيسان هو أحد أبواب دمشق السبعة، لأنه مثل ما بنعرف إنه على دور الرومان كانت كل مدينة تستولي عليها الرومان يستولوا عليها يعملوا سور ليردوا الأعداء، لكن هالسور يبقى عليه 7 أبواب. إحدى هذه الأبواب هي باب كيسان حيث نحن موجودين، والسور بعده موجود لليوم طبعا. والسور عن دور الرومان، وفي معلومات بتقول ممكن يكون عن دور الإغريق يلي قبل منه. شو يعني باب كيسان؟ كيسان هو ساتور، يعني إله الخصب عند الرومان. بما أنه باب كيسان بيطل على دوار البيطرة يلي بتطل على الغوطة، والغوطة يعني الخصب، يعني الخضار، يعني الإنتاج الفاكهة والمزروعات، فسموا هيدا الباب نسبة للمنطقة اللي هو فيها، يعني إله الخصب يعني ساتور. ليش في قديس بولس مرتبط بهيدا السور؟ شو القصة؟ مدينة دمشق كان فيها كتير من المسيحيين، وشاول يلي هو اسم بولس قديما حامل الرسالة من الرؤساء تبعولته وجاي على دمشق ليضطهد المسيحيين. وصل على دار الرؤيا أو داريا، بيشوف رؤيا وهو السيد المسيح يلي بيقول له: شاول شاول لماذا تضطهدني؟ بيقول له: مين أنت وشو خصني فيك؟ بيقول له: أنت تضطهدني، رح أقول لك شو بدك تعمل. طبعا من نور المسيح شاول أصبح أعمى، صار في بعيونه نوع من القشور. الشباب يلي جايين معه على ظهر الأحصنة يلي كانت وسائل النقل هذيك الأيام اقتادوه إلى حنانيا يلي هو كان كبير المسيحيين الموجودين بمدينة دمشق. وربنا ظهر له بذات الوقت لحنانيا وقال له إنه هيدا شاول بده يجي وبدك تعمده ويصبح مبشر لإلي. قال له: يا رب هيدا معروف شو بيضطهد المسيحيين ليجي يقتلنا نحن هون. قال له: أنا محضر له برنامج رائع، وهو إنه اخترته ليكون مبشرا لي بين الأمم. بين الأمم يعني كل الشعوب الوثنية التي لا تعترف بالإله الواحد هيديك الأيام. فشاول بيجيبوه عند حنانيا وبيعمدوا، وفعلا بينزل من عيونه قشور وأصبح مبصرا، يعني صار يقشع. المسؤولين يلي ودوا شاول حتى يقتل المسيحيين دريوا انه ارتد وصار مسيحي وصار مبشر بالمسيحيين، فطلبوا من الرومان وكل من يعثر عليه انه يقتلوه، يعني خلص صاروا يتبعوا اثره حتى يقتلوه. فيهرب من حنانيا يلي الكنيسة موجودة على الزقاق المستقيم بباب شرقي، بهربوه بتونيل تحت الأرض وبيجي على السور. وهيدا السور فيه شباك كبير، المسيحيين بيحطوه بسلة وبيعبوا على الوجه خضرة وفواكه وبينزلوا السلة من الشباك، وهو بس صار برات الأسوار، يعني مثل كأنه عملوا خدعة حتى يهربوا، وبس تهرب من الأسوار طلع من السلة وذهب إلى بلاد العرب، يعني إلى حوران حاليا. طبعا لما تعمد كان شاول يعني الفظيع الكبير المتعجرف،
لما تعمد أخذ اسم بولس، أصبح بولس الرسول. وكلمة بولس تعني هذا الشخص المتواضع الصغير الحقير، ليبين الفرق هو بحياته. هيك ببلاد حوران عمل رياضة روحية، خلوة روحية، وبعد ذلك ذهب إلى فلسطين للقاء رسل المسيح. فإذا شو أهمية الكنيسة هون؟ أهمية الكنيسة إنه مربولس لو ما تهرب من هيدا الشباك ما كانت المسيحية بتنتشر خارج نطاق دمشق إلى العالم الوثني الأممي. وذكرى تمجيدا لهيدا القديس العظيم بنيت هذه الكنيسة على السور، وهيدا هي الارتباط التاريخي. يعني سور قديم، كنيسة إلها اسم، وما فينا نقول من سوريا انطلقت المسيحية إلى العالم الخارجي. نحن اليوم بكنيسة مربولس، طبعا جددت كذا سنة، كل كذا سنة تتجدد، لكن الذكرى الأساسية إنه السور لا يزال قائم، الشباك لا يزال قائم، السلة لا تزال، بس طبعا مش من 3020 سنة، إنه كل 200 سنة 300 سنة هالسلة بتهتري، نرجع رمز، يعني هي رمز. قديش القصة مهمة، قديش تاريخنا مهم، قديش نحن مسيحيين قديمين أو إسلاميين قديمين، أو يعني نحن مش أولاد امبارح، نحن أولاد أجداد عندهم تاريخ عريق ثقافة وعلما وحضارة. قديسة البابا يجي على خطى مربولس ويزور الشام ويصلي في هذه الكنيسة. البابا مع أولاد الأيتام عمل قداس بهيدي الكنيسة، وهيدي بتعطيها طابع روحاني له بعد كتير بالمفهوم المسيحي. بدي الفت انتباهكم انه هيدي الدائرة الموجودة على الباب الاصلي القديم هي رمز للاله ساتورن، اله الخصب. بحب نوه انه هيدا الباب قديم ومن قدم الكراسي، يعني 200 سنة وما فوق. طبعا رمم وجدد كذا مرة، يلي بيمثل يوحنا المعمدان عم بعمد السيد المسيح. ليش هيدا الباب محطوط هون؟ لأنه جوا في جرن المعمودية. كتار من العيال المسيحية بيجيبوا اولادهم ليعمدوهم بهيدي الكنيسة، فجوا في جرن معمودية كمان قديم جدا، جوا بيصير عمادة الأطفال. الجدير بالذكر انه او اللي لازم ينعرف ومتعرف عليه انه هيدي الكنيسة مش حصرا للمسيحيين ابدا، هيدي كنيسة تاريخية، هيدي كنيسة وطنية، هيدي كنيسة إلها أبعاد كتيرة، لأنه ما في حدا زار سوريا من رؤساء دول، من ملوك، من مسؤولين عالميين كانوا يقصدوا هذه الكنيسة، لأنه بتمثل التعايش الإسلامي المسيحي بهيدا البلد العظيم. وفي ضروري الواحد يعرف انه ارتباط هيدي الكنيسة إلها وجه اجتماعي، حد الكنيسة مباشرة في دار للأيتام ومأوى عجزي، وهيدا المأوى العجزي ودار الأيتام ما بيشمل ديانة وحدة، متعدد الديانات، متعدد الانتماءات. كمان محرز الواحد انه يتطلع ويتأمل قديش عنا نحن امور تاريخية
نحن بلد مش ابن امبارح، نحن بلد عريق بالحضارة، بالتطور، بالثقافة والتجديد كمان.